بسم الله الرحمن الرحيم. برحب بيكم أصدقاء مملكة مها في فيديو جديد من فيديوهاتي. الفيديو النهاردة مختلف شوية عن باقي الفيديوهات، وهو باختصار إن أنا سمعت بعض الملاحظات من أصحابي في الشغل ومن متابعين القناة، فحبيت أغير من الديكوريشن بتاع المطبخ بتاعي. ناس قالوا لي الخلفيه بتاعتك غامقه قوي، حاولي تفتحيها. ويعني في بعض حاجات كده قالوا لي لازم يبقى في تاتش كده شويه على الحيطه برضو، بحيث يدي رونق كده في التصوير. ففكرت انا وبنتي، فقلت اول حاجه طبعا لازم اغير الخلفيه دي، لان قالوا لي دي غامقه، برغم ان الرول ده يا جماعه رول رخامي، ظهره فويل حراري، ظهره اللي هو السيلفر الحراري. قالوا لي وجديد، انا لسه على فكرة كنت حطاه قريب جدا يعني. ومع ذلك قلت مفيش مشكلة، طالما يعني سمعت الملحوظة دي اكتر من مرة، فعلى طول بدأنا في التنفيذ. نزلت الشفاط اول حاجة، رشيت عليه الباور بتاعي بتاع مذيب الدهون، علشان طبعا انضفه من الزيوت اللي عليه. بنتي جابت لي كام شكل كده للرولات الحرارية، فاستقرينا على الشكل الجميل دوت، وقلت لها هو ده اللي هيليق عندي. وبعد كده بقى بدأت اشيل هو الرول الرخامي القديم، علشان احط مكانه الجديد. وطبعا الرول زي ما انتم شايفين ما شاء الله قوي جدا، انا ببذل مجهود على فكرة وانا بشده، يعني بحاول بعافر كده عشان اشده، لان هو قوي، بدليل ان هو طلع ما شاء الله قطعة واحدة، يعني كله طالع حتة واحدة، ما مش متقطع كده ولا متهربد. فأنصحكم بصراحة اللي حابة تغير في مطبخها تستخدم الرول الحراري ده، وفلوسه قليلة، يعني سعره جميل جدا، وانا ببيعه عندي على جروب مطبخ مها، هنزل لكم اللينك بتاعه. وده شكل الرول الرخامي، شوفوا طالع حتة واحدة ما شاء الله بعد ما نزعناه من على الحيطة. والحيطة ما شاء الله سيراميك كده زي ما انتم شايفين، وانا كنت منضفاها قبل ما نلزق الرول، ومع ذلك زيادة تأكيد قلت برضو هعيد عليها تاني عشان ما يبقاش فيها بقايا زيوت ولا حاجة. رشيت طبعا الباور ده بصراحة فوق الرائع، يعني هايل جدا. رشيته طبعا في كل الحيطة من فوق لتحت، حتى رشيته على عنقود العنب اللي انتوا شايفينه دوت. ونضفنا بقى الشفاط، بقى زي الفل اهو، بسم الله ما شاء الله، ورجع كأنه جديد بالظبط. استنوني، اوعوا تروحوا في اي حتة، راجعلكوا كمان شوية. اوبا يا جماله يا جماله، شفتوا يا جماعة جمال الرول الرخامي وهو محطوط على غسالة الاطباق ولا على الحيطة؟ شكله بسم الله ما شاء الله، يعني انا شايفاه بصراحة في منتهى الجمال. عنقود العنب بقى كده ملعلط جنب الشفاط، وهما الاتنين نضاف كده وزي الفل، حاجة تفتح النفس. ولا مواسير الغاز، لفيت عليها شريط النجيلة وداها في حتة تانية خالص، واستخدمت يا جماعة للحتة دي حوالي 4 شرايط نجيلة، طول الشريط حوالي 1.5 متر. وطبعا في كفر كده زي ما انتوا شايفين لعداد الغاز، برضو مديله شكل أنيق وجميل. ولا البلاطة الخضراء الجميلة دي بتتباع بالبلاطة كده قطعة واحدة كده على بعض، ولزقتها باللزق الدبل فيس، فقوية جدا على الحيطة بسم الله ما شاء الله. وعندي علقة خشب فيها آية قرآنية برضو مدية منظر للحيطة في الحتة دي. والتلاجة بقى حطيت عليها استيكر التلاجة الكيوت دوت، برضو دلعها يعني من الآخر. ولا الميكروويف بقى لازم يتدلع هو كمان، هو يعني ملوش نفس، فحطيت له كفر الميكروويف الجميل جدا اللي الوانه زاهيه. والترابيزه بتاعتي كل حاجه لازم ادلعها، فجبت لها بقى المفرش الحلو اللذيذ ده، مفرش جلد لونه هادي كده في منتهى الجمال، والرسمه رقيقه كده، تحس انه يعني ترابيزه صالون مش ترابيزه مطبخ. فانا يا جماعه عايزه تعليقاتكم وعايزه رايكم، مستنيه رايكم في التعليقات. وعايزه اقول لكم كمان يا جماعه ان بشويه رتوش خفيفه تقدري تغيري من شكل المكان، يعني سواء المطبخ او اي مكان عندك في البيت، تقدري تعملي تاتش بسيط كده يديكي رونق للمكان.
اشوفكم في فيديوهات تانية كتير على خير ان شاء الله.